ممكن الموسيقى، الموسيقى. واه، حبستها. انا ما نسمعش. حبستها يعني. انا ما شكيت عليك، راني شارفه، ما شوفيش. أنا الفلتر. نسمع. على الفلتر اللي كيقادنا شي شويه، والله العظيم. ça va باقي لعبي جوله، لعبي جوله. حنا نلعبوا، حنا مجمعين باش ما نضيعوش الوقت. وتبارك الله، تبارك الله، كاين الشعورات. اه صح. ويليا، شعرك هذاك ولا ملصقاه؟ تبارك الله، تبارك الله. تبارك الله، قلنا لك تبارك لا. الله. ملصقات ومش شعري. ما هو شعرك وما مش شعري. كيطيحش. مش شعري، ملصقات. وما كيطيحش. لا لا، شديته. جزائريه، جزائريه. جزائرية. بنت عمك يا غزلان، ها هي بنت عمك معانا، كبسي بنت عمك. ça va؟ من لاباس؟ وين؟ من وين انتيا؟ انا مغربية وعندي بنت خالتي راه معايا في les commentaires جزائريه. الله يبارك، تسمى مغربية وعندك أصول جزائرية. دابا انا خالتي فدايه جزائري والده معاه بنت، نزيد دابا بنت خالتي، انا راه نص مغربية نص جزائريه. الله يبارك. جيت لها بنت عمك. انت منين في الجزائر؟ يلا دازت في الجزائر، يلا عيط ليا واحد الجزائري عنده 69 عام، باقي 69، دايت ولا عقل، انا ما كنعقلش. يقول بالله هو من القبايل، قال لك مطلق جوج ويقلب على الثالثة في المروك. ايوه، ويعطيه. ايوا هذيك، هاكم هي بنت عمنا، قالت لك ايوا. والله الا انت هكا انت، انا غنصاحب معاك، صبري ندير لك متابعه. ديري متابعة، ديري، اي روحي. هاي اختي، لا لا، عجبتيني، قالت لك ايوا. ايوا، ولا هو يزيد الثالثة الرابعة، حقه الشرعي هذا. لا لا، قال له سمعي، وقال لك انا متدين ونصلي. الله قلت يبارك. راه ما جاش بدي نوصلك، قلت لي سير ضرب الفقد في روحك. هاي، الله يبارك، زوج وردات، زوج وردات، زوج وردات. انا جوج وردات الدراري، جوج ناس، جوج وردات. راه هاد السيدة غتغلبنا، هاد السيدة انا بان لي عندها الناس. واه شو ما ديريش ديك هكا عافاك، ما ديريش ديك هكا، شو ما يغلبونيش، انا راه ما عندي ما ندير. شوفي والله ودرتي ديك هكا تندبس معاك اليوم، نحيد لك المتابعه. ويلي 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 ويلي، شو درت لك؟ الدراري، بغيت هاد البنت لكن ممكن بغي تشوفيني معاها. نسقسيك ماشي بغي نسقسيك الاخت. آه. انت دايره شنو المحتوى ديالك؟ الزواج اختي، ما شكيت عليك. هيا هيا هيا، سيبي لنا، راه من هنا بزاف. راهم واحد راه بغى يخطبك من الصباح، هو فرع عليا الطانطو دراسي، باغي نخطبها، باغي نخطبها، سميتو كريمو. قلت ليه دوز عندها الخاص. اه، بيخطبني. شو عنده؟ شو متزوج ولا يزيد الرابعه؟ انا الرابعة ولا؟ لا. شو؟ لا لا، هذا ما عرفت، واقيلا كنظن مازال عزري. عزري معناها عازب. آه، يعني غيفتتح بيك. ايا، ويعطيه. تحية بيك وبعد يخرج ثاني والثالثه. شوفي، راه الرجالة عندهم الدين غير في ديك مثنى وثلاثة ورباع. هذه هي. ياك بعدا؟ هذه هي، ها دي انا مع الشرع، انا مع الشرع انا. هي قالت لكم هي مع الشرع، شرحت لك ربعه هي. شوفوا الدراري، نتوما الشوادات مع الشرع، دارت لكم ديك هكا، خليتوها تغلبني. اه والله وغلباتني، تنصد ال live ونعقل عليا شي واحد فيكم. اه والله اليوم انا ولا هي، وكبسوا ليا وصيفطوا ليا الهدايا. ما معليش. صدقتوش. روحوا لي انا ونزوجكم كاع، نزوجكم كاع. كريم صيفط ليا هديه، بغيت نعرفك عليها، صيفط ليا cadeau، صيفط ليا cadeau نعرفك عليها. كريم اختي، راه هادو راه ما منهمش، والله الا. شوفي، خلاها واحد خويا ياسين، اش قال لي؟ واحد السيد سميتو ياسين، مسمي راسو ياسين خويا في التيك توك، قال لي راه مبقاش بال quantité، راه بقات في ال qualité. انا دابا quantité 86 ويلا جايبه 33 نقطه، راه ال quantité والو، راه المهم هو ال qualité. شحال عندك من واحد دابا انت في ال live؟ 67. ها انتم 67، قل مني وجايبه الربحه، انا راه 83 والو. غتلقاي هادو اللي كيكبسوا لك، هادوك اللي عندي كيدخلوا يكبسوا لك انت، راه ولاد القرد هادو. راه شوفي، الاخوة الاعداء ما كاينش منه، كاين الاخوة الاعداء هنايا. شوفي، انا حاسه كاين هنا، كاينه خيانه. زوينه، حلوة حلوه، هذا الغاية، هذا الغاية، حلوه. شوفي، انا ديري هكا، واش لاصقه ديالك؟ تقولي الصراحه ديالك ولا ملصقاه؟ والله لا ملصقاتها، ها. ما تقاديش بزاف عاوتاني تدي المتابعين، ما صدقتيش. هيرو، شكرا هيرو. صيفطوا شي moustache بالطربوش، صيفطوا لي الكاسكيطه الزرقاء، صيفطوا لي شي ماشي لا زرافه. moustache، ال moustache تجي ليها. ال moustache كيجي ال moustache. معايا انا واعر. لا، انت ما يجيش معاك ال moustache، انا يجي معايا واعر، انا يجي معايا moustache واعر. لا لا، انا ثاني يجيني شباب moustache. لا، ما نديرو يجيكش، ما يجيكش، لا لا والله ما يجيك. وقولي روحي نزوجوك شي مغربي، نجيبوك عندنا هنا. ويلي ويلي. اي. لا. ومالك؟ خاف والو، انا ها؟ نقعد غير في الجزائر، خاف نخرج لا من لا، شوف الجزائر. عليكم، غتغلبني غتغلبني هاد القردة، غلباتني غلباتني، صافي ما صدقتوش نتوما، ما صدقتوش. انا شوفوا راه صافي غنمشي للجزائر، نبقى ندير live من الجزائر، مابقيتش مازال ندير live من المغرب، صافي قاطعان قاطعان ومروك قاطعان قاطعان les Marocains، غنطلع انا الجزائري معايا، صافي سالينا. حوجي عليه، لا كنت نبغوكم والله، خاوه خاوه، المغرب الجزائر. قلنا خاوه. خوتي اختي، انا كنت نجي لسطوالي. وشنو؟ كنت نجي لسطوالي. طاوالي؟ والله ما نعرفها، jamais شفت. جيت روحها. Alger centre، كاينه جهة العاصمه. جيتي، مرحبا بك، ارواحي الوهرة، مرحبا ربي بك عندي. يخليك اختي، ان شاء الله ان شاء الله، ربي يخليك، تجي المغرب جي، مرحبا بك عندنا الاكادير. اكادير إيه. ونديك شي بنت عمك في كازا. الشلحي، مرحبا بك الشلحي، اجي يا مستر الشلحي، اجي راس الخاتميه الجزائريه، ودارت لهم غير هكا وما يكبسوا ليها بوحده، خلاوها غلباتني والله. جمعي جمعي، شوف قالت لك عم ملصقه، راه ماشي ديالها، راه ما تغشوش، راه ملصقه. غشوش، ما يخدعكمش المظهر. ها انا راه غدا ندير perruque زعرا، نجي واعره. ها هي بالكم تغلطوا. هاكاك، الله يرحم والديك. اختي بيني وبينك راه كاين واحد النوع د الرجال غيصلح ليها بحال هكا تغشيه، راه ما يصلح ليه. واه، يبغوا يبغي التغشيم. الحقيقة ديالك ما يبغيكش، يعجبو الزواق، يعجبو دوك الطفال الطوالين، يعجبو دوك الشفار اللي مركبين، يعجبو داك الشعر المركب، ما يبغيش الحقيقه. لا، يبغوا المراة اللي تهتم بروحها الرجال، ماشي. ماشي سا والله الا يبغيو الغش. يبغوا. والله والله الا يبغيو الغش هادو، ما يبغيوش المعقول. تازي واش راهي تعاير فيا، راهي تعاير فيا indirectement، معليش معليش. لا والله ما كنعاير فيك، بالله والله ما كنعاير فيك. دابا شتي في البرنامج عندي راه 50 هادي وانا دايرة ال programme، كيجيو عندي دابا الرجال، ملي تجي المراة حقيقية وما ديرش الماكياج والفلتر وكذا تقول لك ما عجباتنيش، ملي صيفط ليه شي وحده الفلتر يضرب عليها الكيلومترات ويمشي يلقى الحقيقة المره. حقيقة المخدوعه. المخدوعه، ويستحق ذلك. نكذب عليك؟ لان نهار جاتو وحده بوجهها الحقيقي لا. ودابا واش انت غتعيش مع داك الفلتر؟ انت راه غتعيش مع الحقيقة كبسوا، راهي ديالها. تهدر، راهي تحشي لكم، راهي تهدر فيكم، بتلهي فيكم، بس. ويلي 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 ويلي، جبدي معايا انت العيب، انت جبدي، شوفي راه غنجيب لك فاميلتي كاملة كاينه في التيك توك. راهي تحشي لكم la princesse. فاميلتي عطيوها على شدور، عطيوها عطيوها، هذه راه جالسة كتخسر ليا ال concept، جالسة كتحرج عليا ولاد عمها جزائريين. نوضوا ليها اخوتي. مساء النور سي خليل، لاباس عليك؟ بخير؟ مينا حلومي مرحبا. والله الا يضحكوا، انا تلقى ال live في اليوتيوب والفيسبوك بجوج مع التيك توك. ما فهمتنيش. زوجيني زوجيني، خاصني واحد مرفه يكون عنده دراهم و هضري هضري، يكون عنده دراهم، ما قالش ملياردير، قالت غير دراهم، دراهم يعني مزيان. milliardaire، billionnaire، billionnaire ماشي ملياردير. billionnaire billionnaire. واش غتعطيني cadeau؟ عشان نعطيك cadeau؟ اه. نعطيك بوسه هنايا، وحده هنا وحده هنا. خليتها لك، اش غندير بها انا؟ قيل راجلي ولادي يبوسوا فيا، خليتها لك انك البوسه ما غتبوسي عندك الشاق. نعرضك للعرس، نعرضك للعرس، نعرضك للعرس. لا لا لا، ما عنديش معايا الماكله، غنشري فيلا في المالديف. اي صاي، نشري لك فيلا، ماشي خسارة فيك. يعني خميت تكتب لك الكاغيط. ها؟ خدمة تضربي الكاغيط تكتبي لي فيلا، انا نضمنك تقبطي بالراجل تقلبي عليا انا وجهك. لا لا، ما نقلبش انا، والله ما نقلب. لا لا لا، ما نضمنكمش العيالات، الا العيالات انا راه مرا. والله انا ماشي كيفهم، انا ماشي كيفهم ماكي. اي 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 اي. انت راكي تزوجي ولا بطلتي؟ لا بطلت بطلت، انت ما تزوجكش. انت ما تزوجكش، هي ما بغاتش تزوجني، كنت سامعه بنت عمي كتضحك عليك، بنت عمك كتضحك عليك. ماش باغي تزوجني، راكم تشوفوا هي تزوج ما بغاتش تزوجني، ما فهمتش علاه. لا انت نخليك على حدايا. هي صح صح. ها هو واحد سميتو كريم من المغرب بغى يتزوج بك، قال لك عنده الفيلا وعنده طوموبيل وعنده salaire. شو عنده؟ salaire يعني salarié يعني. هو والو salarié، انا معيني والو، انا عندي. خاصك رجل اعمال. واو. وسيري بعدي شوفوا la taille كي دايرة، شفنا على الشعر. هو دايرة استعراض ولا؟ واكثر من هذا الاستعراض يدير لي من الصباح، شو ما عليك. يجي يخطب يدير الرؤية الشرعيه. واه، هذه رؤية نص شرعية دابا، هي خصو يكملها باش يجي. الجزائر بالفيزا مسخوط الوالدين، خصو يضرب فيزا باش يجي عندك. يجي يدير فيزا ويجي يدير رؤية شرعيه. هاك حازي شويه، يدير غير نص، فهمتي، رؤية la robe، الله يجزيك بخير. شنو قلتي؟ يدير غير رؤية la robe. رؤية شيخ. اختي سميه زوجيني بها، حبيتها واحد. سميتو هادشي اسامه. على قال لك ما كيش باغية تزوجيني، على ما كيش باغية تزوجيني، على راهم كاع يديروا. نزوجك، شوفي خليني نربحك ونزوجك، صيفط لي اصدقائك تابوناو عندي ونزوجك. طيب ما حقيتش بتدي لي اصدقائي، طامعه في اصدقائي، ما كاينش اكيد اصدقاء. غنطمع، عادي شنو عندك انت غنطمع فيها انا؟ جوج بوسات، اكيد غنطمع في اصدقائك. مستر اوباما مرحبا، مستر اوباما، ما بالكش في هاد السيدة نزوجوك انت، غنشد فيك ثلاث الصداقات. هاكي ربحتي. شتي دابا جبنا التعادل، دابا خصني نربحك ديال المعقول، الجولة الثالثة غنربحك فيها. هيا راه. يلا، ولكن شوفي الا ربحتك نحكم عليك. جيبي 2000 وحكمي عليه. قالت لك جيبي 2000، الا جبت 2000 راه غنصيفطها اللور باش نشوفوا la taille. يلا لا. الدراري. خسيه. 2000. قال لك la taille. هيا خاصنا نشوفوا la taille، واش la taille نيت ولا غا فيلتر كلشي. وري لهم انت la taille، كي نجيب انا 2000 وري لهم انت ثاني la taille. انا مزوجه، ما عندهم ما يديروا بيا، انت اللي مازال على الله، انت اللي خاصنا نشوفوا la taille. اوليفيا مساء انا النور. ثاني متزوجة حبيبه. ها؟ انا متزوجة وبين زيد الزواج والثالث والرابع. صافي، دي خرجت من الاسلام. اسكتوا عليا. ميدود، ميلود مرحبا. نطلق مع الاول، نطلقه مع الاول، غادي نزيد الزواج، لا عياني الزواج نطلقه ونجيب الثالث ولا لا لا في راسي الثالث نطلقه ونجيب الرابع. في الجزائر اين بلاصة انت؟ قال لك واحد الجزائر، واحد الريفي عايش في الجزائر، قال لك انت اين بلاصة في الجزائر باش يجي عندك. انا من وهران خويا. هي من وهران، هو راه ولد الناظور. تسمعي بالناظور في المغرب؟ لا. الريافه عندنا راه بحالهم بحال هادو، بحال القبايل ديالكم، بحال بحال. ايه صح، قبيل تاع فهمتي؟ المغرب. ال caractère وفي الخصال بحال بحال تقريبا. وراه اختي كثروا خطابك واخا ما شافوكش، هذا في الفيسبوك كيخطبوا فيك في التيك توك. وانا لا بعثت لك باش تزوجيني على بها راكي. ما فاهمه والو مسكين. لا لا فاهمه، قالك ما فاهمش. اخويا امير في اخلاقي، كثرتي عليا هنايا، كتعاودي نفس ال commentaire، عيب عليك. الريفية وعليكم السلام اختي الريفيه. ها واحد بنت عمو دخلت تشوفك هنا في التيك توك باش تقولي راه السيدة زوينة باش يخطب فيك، واش شتي؟ او القردة راه مصيفطها لك من الفيسبوك للتيك توك باش يشوفك، راه خطر هادو، راه قلت لك الرجالة راه خطر. الدراري كبيسو صيفطوا لها هذه، خصنا نجيبوها 2000 باش نحكموا عليها. يلا. ربحوني ربحوني باش نديروا لها حكم، ربحوني. ريتاج مجدولين، ها مجدولين. ميرسي. لا لا ما بان ليا ربحك. تكبيسكم وراكم جلال. اش غتخدم عندك يا يوسف؟ معلومة حتى هي راه خدامه كتدخل فلوس في التيك توك، اجي تخدم عندك انت، اش كتجي انت؟ واحد قال لك واش جيت تخدمي عنده، قلت له هي تخدمك. انا نخدمك مشيت والله تخدمني. العظيم قلت له هي تخدمك. اسامة ايمن. وحده دايرة شكراً، الله شكراً. يبقى على شعرها وعلى وجهها وعلى كذا، تجي انت تقول لها جيت نخدمك، وهي تخدمك انت، حتى صوب ال CV وجي عندها تخدمك. à mon salon. ها واش شتي؟ يا حنيني، الصالون ديالها نتايا هذاك ما يكونش عندك تا دار كلها ما تكونش قد الصالون ديالها. اختي غوز، غوز واش زعما سميتك ورده؟ واه. وترجمتيها غوز. قال لك واحد زهرة. قال لك واش عندك الولاد؟ حيت قلتي مطلقه. اه؟ قال لك واش عندك الدراري؟ ما فهمتش. ماشي وهرانيه، قال لك واحد واش انت واش وهرانيه، واحد قال لك واش مطلقه بالولاد. ايه هو شو ال problème مطلقه؟ بغى يخطبك، كيسولك واش انت دابا قلتي انت مطلقه، وعن بالو في الاول عازبه، ملي قلتي انا مطلقه قال لك واش مطلقه ولا بدون اولاد، كيسولك. اني نضحك، مانيش باغي نتزوج، زيدوا في ربعكم الزواج، كرهت منه صاي، كرهتونا في الزواج. يا ويلي على صاي، يا ويلي على ديك صاي طالعه من فمها بحال العسل، والله الا ديك صاي بوحدها طالعه من فمها بحال العسل، عاد خليها كتهضر الاخرى. واش اللي نصبغ فيك؟ واش شتي؟ راني نقدرك. ها يلا كبسوا تكبيساتكم راكم. هيا غتغلبنا، صافي هادشي اللي بغيتو. كنصوني لك في الرقم اللي خليتيه في الخاص بخصوص الزواج. صوني وعاودي صوني اختي ليلى، ولا تواصلي معاها بال audio. ديك راه المساعدة ديالتي سميتها نور الهدى، راه غتهضر معاك. راه ما مسايشه كتصبن واحد الزربيه، حيت اليوم الحد حنا كنديروا ال ménage نهار الحد، كنصبنوا الزرابي والفراش وداك الشيء. شحال كنتي مسايم بحالك تي كتقلبي على راجل. حنا راه الراجل كاين، خصنا نوفروا ليه داكشي اللي خصو. الراجل خصو الصابون كيتصبن. راني نجاوب وحده قالت لي خلي لي رقمك في الخاص، خليت ليها الرقم ديال المساعدة ديالي. هذيك المساعدة ديالي ما كدير ال ménage، بس كتسيق وتصبن وتصبن في الفراش. قالت لي راه كنصوني ما كنجاوبش. قلت لها راه السيدة راه عندها الراجل، راه كتصبن ليه، ماشي بحال كنتي كتقلبي عليه. ها مروان جاك. مروان راه خاطر انت، مروان راه نصيصيب. تتقول لي غندوز عندك الخاص تقلبي اليوم، انت باك تتقلب على راسك في les commentaires. ما تيقوش البنات، شي كاع اللي يقول لي قلبي لي ويدخل يدخل عندكم في les commentaires، ما تيقوش فيه. عاطف مرحبا بك خويا عاطف. بيردز لاف بيردز مرحبا. يحسب البنات ساهلين، حتى البنات ماشي ساهلين وما والله يعرفوا يا صلاح. اختي ما ساهلين، والله يا اختي بنات ما ساهلين، ولكن تا واحد ما ساهل في هذا الوقت، لا بنات لا دراري. نكذب عليك، تا واحد ما ساهل. مجرمه مجرمه انت، مجرمه انت مجرمه. yes غلبتك، yes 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 yes. يلا سير الله. علاش تخسروا فيا؟ عزافك. ولكن mentalité عندك زوينه، عجبتيني. انا درت لك متابعه، تهلاي في راسك، نتلاقاو في live اخر. bye bye. bye bye المتابعين، روحوا عندي المتابعين تاعو. شوفي روز، ما تقلقيش مني، كنت نضحك معاك والله اختي، ما لا، كنت لا والو. والله الا عزيزي عليا. شوفي انا عزيزي عليا كاع البنات، كلشي بدون استثناء، ولكن بحالك زوينة مثقفة، راسك عامر bagage. bye bye، سلمي على المتابعين ديالك، صيفطهم يتزوجوا. bye bye. مرحبا، سلامه. سلام.